يخلف عليك، شكرا. الله يعطيك الصحة، الله يخلف عليك. قهوتك. شكرا. بسم الله، بسم الله. الله يعطيك الصحة. مسكينة كدير مجهود، الله يكثر خيرها، الله يخلف عليها، الله يرحم لها الوالدين. صراحة ربي شاف من حالتي وتكرم عليا بهاد الزوجة الصالحة. والله مسكينة ما مقصراش مجهدها معايا، اي حاجة احتاجتها كتكون هي الاولى كتقدمها لي. اللهم لك الحمد، انا مرتاح الحمد لله وفرحان بهاد المراة، وربي عوضني داكشي كاع اللي داز عليا وداكشي اللي قاسيت وداكشي اللي عانيت. سبحان الله، راه يكذب عليكم الكذاب اللي يقول لكم ربي كيدوز شي واحد، لا، ربي عالم عليا وعارف شنو دوزت وشنو قاسيت وشنو تمحنت في الزواج ديالي، وربي فدالي بهاد العبارة هذه، ربي فدالي بهاد الزوجة الصالحة. وانا حتى انا كنت كندعي اللهم اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. هاد الدعاء مزيان تكثروا منه، لان حسنه الدنيا هي الزوجة الصالحة، واللي عطاه ربي زوجه صالحه راه ما خلى ما عطاه، راه كنز، كنز فعلا كنز. لان انا من خلال تجربتي انا جربت وشفت هكا وشفت هكا، يعني لقيت المراة اللي جالسة في الدار ومحصنه ومسكينه ما تخرج ما تدخل غير كانت معايا. كاين فرق كبير، فرق كبير قد من السماء للارض، كتحس بواحد الطمانينة وبواحد الراحة النفسية وكتعيش الحياة بالمفهوم ديالها الحقيقي، الحياة بمفهومها الحقيقي كتعيشها. المراة مسكينه ما كديرش شي حاجة غير تشاورات معايا، ما تصرفش تصرف يعني بوحدها، اي حاجة احتاجتها الا تقلبت في الفراش خصها تعرفني واش مرتاح ولا ما مرتاحش، شنو السبب، مالك، وتتوفر لي الراحة ديالي عاد كتكون هي مرتاحة. اي حاجة، حوايجي، اموري، نبغي نخرج نلقى اموري مضبوطة، سير الطوموبيل نلقاه في بلاصتو، مسكينه صباطي كتسيريه، يعني اي حاجة، العطر، كلشي ما كتنسى حتى حاجة، النضاضر ديال على برا، كلشي كلشي كلشي، يعني ما شاء الله تبارك الله. ما صراحة ما عندي ما نقول، الحمد لله. الله.